Salut mes amis. Bon, أنا هاد النهار جيت باش نشوف معكم la deuxième partie ديال الموديول اللي déjà كنا شفنا فيه la première partie, module de métier et formation. C'est le premier module في branche ديال TSGE ou bien technicien spécialisé dans la gestion des entreprises. Bon, عندنا في la deuxième partie حاولت ما أمكن أني نجمع لكم واحد لي تيرم اللي شفتوهم ولاحظتهم انهم كيتعاودوا بزاف لي زيكزامان. كما مازال ان شاء الله غنحط لكم ان اكزامان دو فان موديول ونخدموا معاكم اون ديتاي افيك لي ريبونس ديالو. دابا دونك نبداو بعدا بلي تيرم اللي بانوا لي فريمون كيتبراتيكاو بزاف لي زيكزامان. الوغ الا ركزتيو غير على هاد لي تيرم هادو soyez sûr et certain انه نهار ليكزامان كيكون سوا كان اكزامان دو فان موديول ولا هي قليل في كتحط في ليكزامان فان باساج. الوغ ما تخافوش منها، كتحط خصك غير تجيب مزيان في لانوس ديالك في ليكزامان فان موديول اي سي تو. زعما ما كتحتاجش في الفان باساج. كيكونوا دي كونترول بارفوا، كاينين دي بروف اللي كيديروا دي كونترول ان ولا دو كونترول على حساب سا ديبون. دونك نبداو في لي تيرم هما الاولى. دونك عندنا اول تيرم c'est la compétence. La compétence, elle est définie comme étant de la capacité de réaliser les tâches d'une fonction de travail. Alors la compétence هي القدرة أو المعرفة ديال داك الشخص بزاف ديال لي طاش ديال بزاف ديال الحويجات اللي تيكون عارفهم، تيكون ديجا عارفهم. هادي سي لا كومبيتونس. بحال كنقولوا باغ اكزومبل عندنا لا كومبيتونس ديال de maîtriser l'informatique, par exemple de maîtriser Word, Excel. فهمتي؟ هادشي هو اللي قصدوا به هنا بلا compétence. Un deuxième terme, c'est poste de travail. Il s'agit d'un lieu d'intervention où des moyens matériels sont mis à la disposition d'un agent pour accomplir une tâche donnée. Alors, on a un poste de travail. C'est un poste il s'agit d'un lieu ou واحد البيرو اللي كيكون d'intervention au moyen de matériel كيكون فيه مثلا un bureau, PC, la chaise علاش تجلس. c'est un poste de travail. هذاك تعتبر poste de travail. تيكون ميز على disposition d'un agent. يعني ضروري ما كيكون فيه واحد لاجون اللي تيكون هو اللي كيجيريه او لا اللي تيكون comme un agent de gestion des entreprises par exemple. عندنا ان جيستيونير راه تيكون عنده ان بيرو ديالو وهو اللي تيكون تيجيريه. accomplir une tâche donnée يعني كيكون كيجيريه mais pour réaliser des objectifs dans داك لو بوست. alors عندك مثلا في داك لو بوست un objectif عطينك par exemple de maîtriser la gestion du stock. alors عندك في la fin d'année خاصك تكون مقادد la gestion du stock ديالك. هذه هي لاطاش هي كيكو شوز كيعطيوها لك باش انت خصك تميتريزيها في داك لو بوست. مثلا عطاوك على انك تصوب لهم لا كونطابيليتي ديال العام كامل. الوغ انت في داك لو بوست او طون كو جيستيونير خاصك تميتريزي داك لوبجيكتيف اللي عطاتو لك داك لا سوسيتي انك تخدمها. باغ اكزومبل عطاتك لا سوسيتي انك كي قلت لك تصوب لا كونطابيليتي خصك في لا فان داني فريمون تكون صوبتي لا كونطابيليتي. سي اون طاش. وهنا غنرجعوا للديفينيسيون de la tâche. Donc عندنا la tâche, c'est un ensemble des opérations professionnelles à réaliser pour atteindre une compétence. alors هي بزاف ديال لي زوبيراسيون اللي كديرهم. كتلقى باغ اكزومبل عندك واحد لو بوست كتلقى فيه خاصك تميتريزي لا كونطابيليتي، تميتريزي الجيستيون دو ستوك، تميتريزي بزاف ديال الحويجات pour atteindre une compétence. باش فاش كتكون enfin ديال نقول واحد 2 ans d'expérience par exemple غتكون عندك واحد لا compétence par exemple في الدومين دو كونطابيليتي. مثلا انه كنتي مثلا خدام في لو دومين ماركتينغ ولا شي حاجه، راه كت ابري واحد 2 ans راه كتولي عندك واحد لا compétence في داك الدومين ديال الماركتينغ. هي لاطاش كتمكنك انك تعرف وتاخد بليزيور اكسبيريونس في داك لو دومين. دونك نرجعوا دابا للكاتريام تيرم
c'est habilité. Habilité, c'est la capacité de reproduire un comportement avec efficacité. L'habilité, c'est la capacité هي القدرة على أنك تغبرودوير واحد الكومبورتمون avec efficacité. يعني كتعاود تغبرودوي واحد الكومبورتمون ولكن بواحد المثالية، بواحد يعني خصك تعاودو ولكن بواحد كي قلت لكم بحال هكا المثالية. يعني الواحد خاصو يعاود واحد الكومبورتمون avec une efficacité. نرجعو دابا l'aptitude, c'est la capacité spécifique et un individu d'acquérir les connaissances et les compétences requises pour une fonction. L'aptitude, c'est la capacité spécifique et individu acquiert les connaissances et les compétences requises pour une fonction. Alors, on a l'aptitude, هي واحد الكاباسيتي اللي كنكتسبوها من لي كونيسونس ديالنا pour avoir des compétences ou bien requises des compétences pour une fonction. يعني كتكون شي فونكسيون او بيان شي حاجه خصك تكون ميتريزي داك الحاجه. l'attitude عندنا هنا c'est la possibilité d'agir à la situation. نرجعو دابا deuxième question اللي يقدر يتحط حتى هو في لي زيكزامان واللي كنلقاوهم بزاف في لي زيكزامان. عندنا la distinction entre le savoir-faire et le savoir-être. Donc هنا حاولت اني نعطيكم une petite définition على le savoir-faire. Le savoir كأول حاجة le savoir-faire et le savoir-être d'un TSGE يعني d'un technicien spécialisé en gestion des entreprises. Le savoir, نبداو le savoir هو الأول. Il englobe les compétences et les connaissances des métiers. Le savoir هو les compétences بحال بغينا نقولوا واحد المجموع ديال les compétences et les connaissances ديال واحد الخدمة. هنا pour un technicien spécialisé en gestion des entreprises normalement خاصو ياخد يكون عنده des compétences en comptabilité générale. يعني تكون عنده la compétence de établir la comptabilité générale. La compétence aussi dans la fiscalité des entreprises. هنا la fiscalité bien sûr غتكونوا باقيين ما شفتوهاش ما غتعرفوش شنو معنات la fiscalité. La fiscalité هي كيكونوا des impôts كيتحسبوا كتكون la TVA. ربما تكونوا بديتو تشوفوا لا TVA. دونك عندنا TVA c'est la taxe sur la valeur ajoutée. هنا كيعطيوك la méthode ديال الحساب ديال لي زامبو اون جينيرال. غنجمع انا بزاف ديال لي زامبو وغنقول لكم لي زامبو اون جينيرال حيت ابري عاد غتعرفوا حيت راه كاين تيفيا لياس ليير هادشي دي بليزيور تيرم الا قلتهم لكم دابا راكم غتدوخوا غتقول لي شنو هادشي بويسك نتوما عاد بديتو في الدومين. الوغ فيسكاليتي هنا كنقصدوا بها لي زامبو سور لا سوسيتي يعني لي زامبو اللي كتخلصهم داك لا سوسيتي. كخصك تكون عندك لا كومبيتونس باش تحسب داك لا فيسكاليتي داك لي زامبو اللي خاص تخلص لا سوسيتي وتكون عارف بزاف ديال لي ميثود فيسكاليتي. ابري دابا تشوفوهم في الموديول ديال فيسكاليتي. troisième chose c'est la compétence en communication وهذه راها باينه. Donc, on a le savoir-faire. Le savoir-faire, c'est la capacité d'un agent de mettre en pratique ses connaissances. Yani, le savoir-faire est la capacité d'un agent de mettre en pratique. Alors, on a l'agent, ma bqash, khasso غير ياخد les connaissances. Non. Le savoir-faire, c'est mettre en pratique. Alors, حطنا اسيدي داكشي اللي انت عارف. شنو داكشي اللي انت عارف خاصك تكون هادشي اللي خاصك تكون حاطو يعني تكون عارفو autant que gestionnaire في واحد لو بوست. عندنا première chose il établit des factures et les déclarations fiscales. هنا عندنا خاصو يكون كيعرف يصاوب لي فاكتور وهنا كاينين plusieurs انواع ديال لي فاكتور. كاين فاكتور دوا فاكتور افوار دابا تشوفوا داكشي هذاك في لا كونطابيليتي. وكاين لي ديكلاراسيون فيسكال. لي ديكلاراسيون فيسكال كما قلت لكم كيدخلوا مع لا فيسكاليتي يعني اي حاجه
que ça concerne les impôts. Deuxième chose, il enregistre les opérations de fin d'exercice. هنا غتلقاو عندكم parmi les modules اللي غادي تقراو هاد العام كاين la comptabilité générale, travaux d'inventaire. Travaux d'inventaire, inventaire, c'est-à-dire fin d'exercice. هنا كاين بزاف الناس اللي غادي يقولوا لي كيفاش فان ديكزارسيس. هنا اكزرسيس ما كنعنيوش بها اكزرسيس، كنعنيو بها اني. يعني اكزرسيس في لا لونغ ديكونومي كتعني اني، يعني في لا فان داني. طول il enregistre يعني يكون كيعرف يانغيستري كاع لي زوبيراسيون اللي دازو عندنا حنا في العام كامل، ويكون كيعرف يانغيستريهم dans un journal, dans un bilan, dans un CPC. هادشي كامل ان شاء الله غادي تشوفوا في لي موديول. يمكن دابا في الاول او طونك بروميير موديول غيجيكم هادشي شويه بيزار، مي ابري غادي توالفوا بهاد لا تيرم، غتوالفوا بهادشي هذا كامل، وان شاء الله ما يكون غير الخير. عندنا troisième chose, il établit les déclarations sociales. هنا عندنا les déclarations sociales كنقصدوا بهم les déclarations de la paie, des bulletins de paie. غتلقاو aussi عندكم واحد لو موديول ديال la paie، هو les déclarations ديال par exemple عندنا un salarié خدام، فاش كيكون خدام خاصنا نصاوبوا له واحد لو بولتان دو باي. ها سيدي ها بشحال كنعطيوك في الصالير دو باز ديالك، كيكونوا الاقتطاعات ديال لا سنسس، الاقتطاعات ديال هادي مثلا دي زامبو سور لو ريفوني، كيكونوا الاقتطاعات ديال داك الاقتطاعات هادوك باش تصاوب له كوم بولتان دو باي، واحد البولتان ديالو باش كيتخلص، هاديك كتعتبر ديكلاراسيون سوسيال. سي بون. Donc, nous d'abord le savoir-être. Le savoir-être d'un gestionnaire. Alors, un gestionnaire doit être capable de s'adapter, d'anticiper avec fiabilité et efficacité. Bon, un gestionnaire se compte capable, il s'adapte et anticiper avec la fiabilité et l'efficacité. كنظن راها باينه، يعني تكون fiable avec une efficacité, c'est tout. bon عندنا هنايا صوبت لكم واحد البتي باراغراف pour la distinction entre le savoir-faire et le savoir-être. كما قلت لكم حاولت اني نعرفهم لكم بعدا في الاول باش تعرفوا شنو هما، ابري عاد نصاوب لكم واحد البتي باراغراف عليهم. دونك عندنا لو TSGE est amené à travailler avec plusieurs personnes. Dans ce cas, il doit avoir la capacité comportementale d'écouter, de négocier et de s'intégrer dans le groupe. يعني le TSGE est amené à travailler، خصو يخدم، يكون داير في بالو على انه او لا يكون عارف على انه الخدمه كتكون avec des plusieurs personnes. الخدمه فاش كتكون مع بزاف ديال الناس الو خاص تكون عندك لا كاباسيتي كومبورتمونطال ديكوتي، يعني خاص تكون عندك واحد القدره ديال التحمل، ديال انك تسمع، تناقش، تندمج دون ان جروب، دون داك لو جروب ديال الخدمه. يعني اوتون كو دي بيرسونيل مع بعضياتكم او بيان دي سالاري مع بعضياتكم دون في داك لو جروب، خاصكم تكونوا كلكم كوم اون فامي، واحد يسمع الاخر، نيغوسي، تناقشوا مزيان، دو سانتيغ، خاصك تعرف تندمج معاهم في داك لو جروب وما يكونوش لي كونفلي بيان سور، حيت فاش كيكون لي كونفلي صافي راه ما بقاتش خدمه، كتولي غير مدابزه وشت اللي نقطع لك. دونك عندنا troisième chose لا ديمارش. دابا غندوزو للتروازيام كاستيون اللي حتى هو كي قلت لكم راه كيتحط لا ديمارش بيداغوجيك دو فوتر فورماسيون. هذا كيتحط حتى هو بزايد، يقدروا يقول لك مثلا كاين لو ديمارش بيداغوجيك دو فوتر فورماسيون. الو خاصك باش غتجاوب غتقول لهم يا سيدي il s'agit d'une formation modulaire à caractère professionnel. La formation est constituée à constituer un ensemble de modules couvrant l'ensemble des compétences du métier. Alors, on a
Il s'agit d'une formation modulaire à caractère professionnel. La formation هادي liée à caractère professionnel est constituée من بزاف les ensembles des modules. Les modules اللي كتقراو نتوما couvrant l'ensemble de compétences du métier. كيكونوا كيحملوا داك les modules بزاف ديال les compétences ديال داك la métier هذيك. Par exemple la gestion des entreprises راه فاش كنقولوا هاد لا فورماسيون بروفيسيونيل يعني اللي كتاخذوا نتوما دابا يعني سي une formation qui constitue de plusieurs modules qui couvrent l'ensemble des compétences ديال هاد الميتي هادي يعني كتبين لك لا كومبيتونس ديالها فين كاينه. alors عندنا quatrième question اللي تا هو كيتنزل décrire le métier d'un TSGE. هذا كيتحط في لي زيكزامان في الموديول بزاف. دونك عندنا كيقول لك quel est le métier d'un TSGE. انت خاصك تكون عارف راسك اوطون انك غادي تقرا واحد البرونش خاصك تكون عارف لو ميتي ديال هاد البرونش هذا ديال هاد الدومين هذا. دونك عندنا لو TSGE intervient dans le domaine. نشوفوا لو دومين اللي تيكون فيه لو TSGE. d'accord عندنا première chose c'est traitement de la comptabilité générale. alors خاصنا la comptabilité générale كنوصيكم ونعاود نوصيكم ركزوا مزيان على لا كونطابيليتي في لا كارير ديالكم حيت غتلقاوها في لو دومين دو ترافاي. دونك عندنا première chose traitement de la comptabilité générale. deuxième chose la gestion comptable et financier. كذلك حتى هي كما قلت لكم اي حاجه كتخص لا كونطابيليتي خاصكم تكونوا ضابطينها مزيان سورتو في هاد لا فورماسيون هادي بروفيسيونيل اللي غتاخذوا دابا في هاد 2 ans. ان شاء الله فاش تخرجوا الدوزيام اني ستاج ديك الساعه غتشوفوا وغتلاحظوا على ان داكشي اللي كتقراوه كامل تقريبا كيتبراتيكا الا كاين دي دومين اللي بعاد شويه على لا جيستيون. هي كيقول لك غتخدم كوم جيستيون مي كتلقاه لو دومين او لو دومين دو طرافاي كتلقاه شويه بعيد على داك لي ريغل اللي قريتي بيهم داك مي زعما جينيراليتي كتلقى داكشي اللي قريتي كله كاين في لو دومين دو طرافاي. ما يمكنش ما كاينش كاين وكله بحال لا جيستيون دو ستوك اللي كتقراو راه كتلقاوها ديجا كاينه في لو دومين دو طرافاي. كتقراو لا كونطابيليتي جينيرال كيما كتدخل مثلا ان سيرفيس كونطابيليتي دون اون سوسيتي راه كتلقاه كيخدم لا كونطابيليتي على حقها. داكشي اللي قريتيه كامل كتلقاه في داك لو سيرفيس. alors اللي نصحكم هو حاولوا انكم تركزوا على لا كونطابيليتي. عندنا troisième chose établissement des déclarations fiscales et sociales. alors خاصك تكون كتعرف établir les déclarations fiscales et sociales. هادشي دابا تشوفوهم après. عندنا établir des commentaires pour la situation de l'entreprise. يعني مثلا كيكونوا ديما عندك واحد لي كومونتير pour la situation ديال داك l'entreprise كتكون comme un contrôleur. alors انت جالس خدام مي غدا بعد غدا باغ اكزومبل غدا بان لك كاين واحد لو ريسك اللي جاي لداك لونتربريز. الوغ خصك تكومبرونير يعني خصك تعرف داك تحاول ما امكن تبريفو واحد لو ريسك راه جاي لونتربريز. وهكا كتحط لو كومونتير ديالك فاش كيكون ان ريونيون في لونتربريز. باغ اكزومبل كيكون ان ريونيون كتجي كتقول لهم راه فوالا انا راه باين لي واحد لو ريسك هافين وهانت بهاد الطريقه هادي حطيتي لو كومونتير ديال لا سيتوياسيون د لونتربريز. مي هاد لو كومونتير هذا خاصو بيان سور يكون كومونتير معقول ماشي غدا بعد غدا تقول لهم باغ اكزومبل انا كيبان لي واحد لو ريسك راه جاي شنو هاد لو ريسك ايوا سيدي راه كيبان لي واحد لو ريسك. نو خاصك تعرف ايطابليغ لو كومونتير ديالك تدخل في الديتاي ديال لا كونطابيليتي وكيفاش لا سيتوياسيون د لونتربريز واش كتبان لك لا سيتوياسيون ديال لونتربريز غطيح غطلع اي فوالا. هذه هي زعما établir le commentaire pour la situation de l'entreprise. كتكون comme يعني gestionnaire ولكن comme un contrôleur dans cette entreprise. كتكون ديما كتكونترولي لا ديمارش ديال داك l'entreprise مثلا في المارشي دو travail. فوالا عندنا 5e question اللي تا هو كيقدر يتنزل quel est le profil d'un TSGE. هنايا ديجا شفتو معاكم يعني هو لو سافوار فير اي لو سافوار اتر. غير هو في بلاصه ما كيجي كيقول لك اعطيني لا ديفينيسيون دو لو سافوار اي
quel est le savoir ou bien le savoir-faire et le savoir-être. Non, كيجي كيقول quel est le profil d'un TSGE. alors هنا كيبلوكيك بهاد الكاستيون. نو اسيدي انت ما غاديش تبلوكا او انتي ما غاديش تبلوكاو في هاد الكاستيون هذا. هاد الكاستيون هذا راه كيعني هو quel est le savoir et le savoir-faire et le savoir-être. هنا ماشي غتهضر غير على لو سافوار وتقول صافي راني ريبونديت. نو غتهضر على لو سافوار لو savoir-faire et le savoir-être d'un TSGE. تحط لهم بتيت ديفينيسيون هذيك اللي صاوبت ليكم avec des 3 تيغي ou bien 2 تيغي. حطوهم ليهم اللي قديتي عليه نزلوا له. المهم في الامتحان ما تحطش الورقه خاويه. اي بون كوراج ا توس. كنتمنى نكون فتكم وما نكونش طولت عليكم. à bientôt à prochain vidéo ان شاء الله ونبداو عاوتاني ان autre module. et merci beaucoup.